مع نوح تباصية حسين مدقيزية طاحوا عليا خوتي في الزنقة، كل يوم حلقة ما تزعفوش عليا. في البومبة قاصية جيجلي مناصية حي عليا، الهضرة كاشية كل شي بالنية على ظهر الغاشية. حكمه الجيش لي حكمه كل يوم ضحية في كل ولاية، طيحة في المارشية كل يوم حكاية، فاشي ومعايا ما تزعفوش عليا. حكمه الجيش لي حكمه. هيا هذا السلام عليكم. بالك ما يكفوناش. هز هذاك. ها زيد هز même la caisse هذيك. السلام عليكم. صح اخويا. عندنا بريكولا برك. اصبر اصبر. الناس يا راجل. يا ولدي عندنا بريكولا، خصونا برك ستة برك اخويا نكملوا. سبحان الله، انت الناس ما تفهمش الناس. ستة برك انت يخصونا. واحد تخلي عندك امانه تبدها. لا والله سامحني سامحني يا خويا خصونا ستة برك، عندنا بريكولا اخويا نكملوها هنا. فهمت؟ هز هز normal عادي. يا ولدي ستة برك والله خصونا ستة، ربي يستركم والله لا كيشتكم فرحت. قلت لك والله normal اخويا. كل شيء والله كل شيء عندي. يا ولد عمي الناس. اي والله ما حميد داها. اي normal ما يهدرش اصاحبي، يا اخي يعاود يجيب لكم المعلم normal. يجيب لي هذا. اي normal تمثل اصاحبي. الناس، انت تمثل الناس. إي عادي عادي عادي. هز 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 même la caisse، même la caisse ونحتاجوه. سيدي ها روح ما هدرش معك. ها؟ عاود تعاودوا تزيدوا تلصقوا مع بعض اخرين. قوة دي قوة دي قوة دي. normal يا صديقي. normal. او عادي عادي يا صديقي. خويا روح يرحم والديك، ربي يعيشكم. علاش اخويا والله كي شفنا فرحنا. ولد عمي تاع الناس كيفاه نمد لك تاع الناس يا خويا. دراع انت. شفتو يعاود يجيب لكم اصاحبي. انتم ديروا انت دراع انت. ماشي دراع اصاحبي، ياك قلنا لكم خصونا ستة ستة برك اخويا. يعيشك امك. والله ما يكفيني كل شيء يكفيني، عباك جبناها صباح ب 300,000 voyage. هي ستة رايحين يضروكم اصاحبي. الناس هي normal ما يفيق ما والو عادي، ما يفيقش والله ما يفيق. ما يفيقش هذا هو هنا مولا. كنا نعيط لمولا هذوك يدور عليك. غير ما كان لها. إيه ما يهدرش، ما تقولولوش عادي عادي. ما نقول له. ما تقلقونيش ربي يستركم، ربي يحفظكم ما تقلقونيش والله العظيم. الزرفت دراع. ماشي دراع صاحبي، بصح انا قلنا لكم اصاحبي. لا ما تديش. ما وليدي تسرق انت. ما تديش انت. ما يفيقش اصاحبي وش ما بيك؟ يفيقش يا ولد عمي، كيف ما يفيقش تا الناس، انت تحب تاع الناس يديرك عادي الناس. عادي، موالفين حنا هكا كي خصونا نهزو لا ونروحو. انت وانت شكون انت؟ وانت شكون؟ تحوس عليا وين نسكن اصاحبي؟ يا ولدي نحي يدك. هبط يدك هبط يدك، ما تقلقونيش يرحم باباكم اقسم بالله. انا نقلق انا يا خويا. كيف تقلق هذا؟ انا ما تقلق. إيه نهزم انا نهزم باش نروح. ما تديهم ما تديهمش. وكي نديهم دراع واش راح يصرى؟ ما تديهمش. هز ارفد ارفد même هادو، ارفد تاع ال niveau هادو هادو. ما تمسش يا خويا. يا خويا نهضر. ارفد ارفد. يا خويا يرحم والديك ما تمسش. اسمع يرحم باباكم ما يزيد يهضر معاك. قاعد نعرق باش تنحي لي خدمتي انت. ها ماشي قضية، لا لا عرق على روح كاع رانا نعرقوا كاع. normal دراع ما تعيط له ما والو. هز هز نروحوا نكملوا الخدمة تاعنا يرحم بابا. ما تمسليش ال niveau. ارفد مني. ما تمسليش ال niveau، ما تمسليش ال niveau، ما تمسليش ال niveau. ما يفيق ما والو. اخويا اخويا ربي يعيشك. ربي يسترك. هاني قاعد نحاول فيك، هاني قاعد نحاول ما فيك. تقلقنيش اخويا. يا خويا اقلق على روحك راح تضربني. ما راحش نضربك اخويا، انا عاقلين اخويا. هز هز. احنا عقال اخويا. اخويا ربي ربي يعيشك. ايه non non. خلي خلي normal normal عادي. كيف انا نركبها نتعب عليها وانت تجي. عادي عادي، تزيد تعاود تركب واحد اخرى لا لا اخويا. لا لا لا، ما ديرش كيما هكا، ما ديرش كيما هكا ربي يعيشك. دوك يجيك مولاها وهضر معاه. عباك بلي قادر نزعف نريبي لكم من الحيط. ما تعيط لا لعمك حسن لا والو، انا نديها ونروح. تعيط لعمك حسن. الناس هذا يا خويا ولاو يحبوا يديو دريعه هنا السلعة، ويحبوا الناس حابة تدي سلعه دريعه هنا أخويا. خصوني 6 بريقات، علاش تقولوا يديوها دراع؟ لا. ما بينيش بيها انا جا اخويا. درفة، درفة. نحي حتى رونجيات ما بينيش بيها انا، واحد من هنا ما بينيش بيها. زوالي كيفي كيفكم. زوال يا خويا. ايه، خصوني 6 بريقات، عندي bricole نكملها. هذا يا عمي حسن، انت ندي دراع ولا؟ ها والله ما ولا ما نهضر معاه يا خويا، خليه خلي 10 رونجيات. هي normal اصاحبي، ما يكفيوناش اخويا، والله غير عادي. اي والله العظيم، خلي رونجيات، خلي رونجيات. ربي يعيشك، ربي يعيشك. خلي قاعد رونجيات. نحاول فيك، ربي يعيشك. ولدي. راه قاعد نحاول هم فيك. 6 برك. هاني صديقي. قاعد. يا ولد عمي، عندي السلعة تاع normal. الناس. عادي. السلعة تاع الناس. انت زوالي. زوالي. انا زوالي، نفسي ركبتها ما صحيبي بس تنحيهم، انت ما تنحيهمش. هات هات. ما تنحيهمش. ما طبعنيش. انا مش قاعد نطبع فيك، اني نهضر معاك بالعقل. كل شيء قاعد نطبع فيك ولا حب المشاكل، ما نهضرش معاك كيما هكا. هاو جا، هاو جا، هاو اهضر مع مولانا. 6 6 نديوهم، خصنا بريكولا، خصونا 6 ياجورات نديوهم اخويا، وسامحنا، ربي يحفظك. كنت راقد بالك. سامحنا ها. ربي يبارك. معليش. روح ديهم من هنا اخويا. ربي يسترك. تديهمش من والله ربي يحفظك، ربي يسترك، والله ربي يحفظك. صح، قلت كل شيء. اسكت. سبا سبا. هات هات. ما تحيش، نحي تتحي، خلاص ما نمد، ما نمد. هات هات هات. ما نمد. والله راح نضربوا معك، والله ورسي ما راح نضربوا معك والله. ما نمد، بطل. راني حلفت عظمة ربي راح نضرب صح. ما تضربش، ما تضربش. اقسم بالله نضرب. يا زيد مسكي كعبه من هنا، دوكا نضرب صح. نديو هادو 6. ما تديوش. ما تديش. رجعها. والله اعطيه 6، خليه يروح، اعطيه. معليش، او قال ها ما تمش، ما تمش. يعني نهضر معاك صح بالعقل، ولا تقلق فيا. ما قلقتك ما لو والو. قلقتني ما تقربليش، خلاص اقعد تم. زيد تقرب لي نعطيك بمار. ها. هاني نهضر معاك، راح نطيحوا ركبه. روح ادي 6. الله يسلم عليك. لا، ما يروح ادي 6. انت انسان ما شاء الله. روح ادي 6. هي راح ندي، ربي اي روح يحفظك. ادي. ها. فين هذوك تحبسني بالخدمة؟ سامحوني. اي انت 6 نموت تصبح وحدي، 6 من الداخل. يعطيكم الصحة، نسلم عليكم. ما تسلمش، وين تخليني قطع كيما قدام. هات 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 هات. جروا علينا، ما تمسنيش غير بعد، ما تبعد لي، ما تمسنيش. باش نشكرك ما برك. تمسنيش اخويا. راح نشكرك. احنا نعطيك marteau في اللي راس، نعطيك marteau في اللي راس. شوف الطوموبيل هذيك اللي لهيتها، شو واش كاين فيها؟ شو واش فيها؟ فيها ولا ما فيها؟ فيها كاميرا، حاب نشوف في رمضان في كاميرا مخفية. الحاج ربي يسترك، يعطيك الصحة. شوف شوف طوموبيل، احنا جيناكم ضيوف ربي باش نشوفوا هادو في الكاميرا خفية في رمضان، ربي يبارك. وانت ما شاء الله، يعني سبحان الله، يعني كي عطيت لنا 6 وقلت لنا روحوا، والله بارك الله فيك، ربي يحفظكم. خويا، امانه تاع الناس انا. يوم معك حسين الجيش خويا. هذه الحلقة راح تجوز في رمضان على التلفزيون الجزائري العمومي يا خويا، قلقتوا شوية؟ ربي يبارك فيكم، والله والو، والله ما يعطيكم الصحة، كنتوا صبورين معنا، سامحونا بركة خوتي. اخويا، امانه تاع الناس، احنا من المدوان. ربي يبارك، ربي يبارك. دوك الناس راهي تفطر وراهي تشوف فيكم، كلهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. فطوركم وصحة رمضانكم اخويا. وما تزعفوش عليا. تحية الجزائر. وكلهم واش من ولاية احنا؟ ولاية عنابه. مرحبا بكم في عنابة، تحياتنا. مع نوحة باصية حسين مدقيزية طاحوا عليا خوتي في الزنقة، كل يوم حلقة، ما تزعفوش عليا. في البومبة قاسية جيجلي مناصية، حي عليا الهضرة كاشية، كل شي بالنية على ظهر الغاشية. حكمه الجيش لي حكمه، كل يوم ضحية في. كل ولاية، طيحة في ال marché، كل يوم حكاية، فاشي ومعايا ما تزعفوش عليا. حكمه الجيش لي حكمه.